البنات، لاباس عليكم؟ كلكم بخير وعلى خير. جيتكم اختي بالهدايا ديال ابني سلطان، امير سلطان. اكيد غنبارطاجي معكم الهدايا اللي جابوا لي الناس مساكن وداروا لي الهدية وفرحوني. اكيد انا صراحة ما كانش يعني عندي هذه الفكرة، وهذا الناس اللي كاع اللي مساكن جابوا شي كادويات قال لك والو غندير الهدية وجيبوها للسي امير. ايوا اختي قلت لهم مرحبا على الراس والعين، كبر بيا كبر بي، الله يحفظهم ليا. وصافي ملي جاو معاهم الحواله ديال امير واحد وديال جنات، حيت ما كنتش معقه عليها واخا درت الاسبوع وهذا، ولكن ما كنتش ذابحه عليها صراحة. ذبحنا ليهم بجوج. ايوا هذا هو اللي كاين اختي. اول حاجة هذه مانطا، هذه اول حاجة خوتي كما تشوفوا معايا دي مانطا جاب لي خويا الدري الصغير الله يخلف عليه ان شاء الله حتى يتزوج جيب لي ال cadeau. المهم هذه جاب لي ملي كنت في ال clinique. هذه مانطا ما غليظة ما رقيقه، راكم عارفين بحال الكاشمير، هذه زوينة. وتبارك الله هذا العام ملي ولدت في امير جاو الرهام ديال المانط بزاف ضوبلين على اربعة، والله الا على اربعة وديال خمسة وعاد السادسة اللي شريتيه والسابعه اللي شاريه لي. المهم هذه اول مانطا كما تشوفوا معايا مانطا ليا. هذاك المانطا الاخرى بنت خويا راه حدايا هنايا كتماطي مسكينه. هذه المهم كما تشوفوا معايا البنات هذه حتى هي مانطا جابتها ليا صاحبه الوالدة يمكن. المهم كلشي جابوا لي المانط الله يخلف عليها وان شاء الله نعوض لها ساعة الخير. المهم مانطا زوينة البنات راكم عارفين المانطا ديال التربية اختي كيحمقوني. هذه الكونه ماطي كلشي تلقيني دغيا تلقيني عشان كاع ما نطولوا على البنات اختي الفيديو طويل. المهم هذه او هذه مسكينه جابتها ليا السيدة جارتنا وكتكري من عندي اكيد زبونه ديالي ديال الشركة ديالي، كتكري من عندي الطوموبيلات ديما ديما ديما. وملي جات قبيلة عي صدفة جات باغا تكري مسكينه ما عرفانيش راه ولدت لقاتني تخففت وهذاك اللي جا قالت ولدتي قلت لها ولدت قالت لي على سلامتك. ومسكينه رجعت في العشية مع الوقت اللي عندنا الهدية جات باش تزررني مسكينه. وصدقت ثاني ملي مشينا مشات معنا الهدية جابوا لها مسكين مفاجاة جاب لي الكونه. وان شاء الله نعاود لي نتوما في ساعة الخير تكون شي حاجة ان شاء الله على سبات حنا دائما نكونوا حاضرين مع الناس. ها انتم تشوفوا معايا الكونه البنات راكم عارفين جابها لي ديال الوليدات. ها هي اختي شكرا كاع الناس اللي جابوا لي الهدايا، ربي يحفظكم ليا وكاع الناس اللي تفكروني وما يعني جاو عندي وكبروا بيا الله يكبر بيكم. وتا داكشي علاش ان شاء الله من جامعه كاع الناس اللي جاو عندي وكبروا بيا راني جامعاهم ومكبره بيهم حتى انا باش ما كما نقولوا باش ما قدرت. المهم هذه كما تشوفوا حتى هي جابتها لي واحد السيدة الله يجازيها بخير من العائلة كما تشوفوا معايا، صديقه ومن العائلة كما تشوفوا معايا بال pack ديال الدراري الصغار. واخا انا déjà شريت les packs المهم زادتني pack اخر. هذه حتى هي كما تشوفوا معايا هذه جات واحد السيدة. ونبقى نذكر لكم الاسماء بزاف. هذا نخلي البنات ديالي مرت خويا هذه انا راه بزاف ديال الهدايا. هذه اختي راه جابوها الناس اللي خدامين مع الشيخي في الخدمة ديالته، جابوها ليا مساكن ملي عرفوا راه زاد عنده وليد ولد الحفيد ديالو اكيد مساكن كبرونا يعني ما شفتهمش ما كنعرفهمش يعني مازال اول مرة. مساكن عطاو الشيخ ال cadeau الهدية ديال امير سلطان، قالوا لي هذه ديال امير سلطان باش يبقى يتزعل فيها ان شاء الله. الله يحفظهم والله يكبر بيهم. المهم هذه حتى هي اختي les couches جابوا لي les couches تهلاو فيا عاد دلع دبرا جوج ماطي خلاص. هذه اختي البيسه حتى هي جابوها البيسه كما تشوفوا معايا. هذه راه بحال اللي خديت لي والله الا زوينة لبستها لي واعرة سخونة. هذه البنات حتى هي جاتني بحال هذاك الشكل اللي خديت ليه يعني ال double اللي جبت لكم انا راه ما نقولش لكم ما كلشي جاني بال double. هذه الله يخلف عليها الاخت ديالي بحرية والحبيبه وبنت خالتي وكلشي اللي تفكرتني وما بخلتش عليا وجات عندي ال clinique، باقا انا في ال clinique مسكينه وما قطعتش الرجل وجات عندي وكبرت بيا. ان شاء الله نرجع لك بنت خالتي في ساعة الخير ان شاء الله تلقيني معاك. ها انتم تشوفوا معايا هذه المانطه كانت عجباني بالخيده ديالها زوينة عجباتني وكانت عجباني ما خديتهاش لي صدقا جاتني cadeau من عند بنت خالتي بحرية. تحية لك بحرية الله يخليك ليا وخلينا لبعضياتنا. المهم هذه المانطه كما تشوفوا معايا حتى هي شوية بيا. ها انتم ما نبقاش نحل بزاف انا راه عرمت البيت نعس باقيين عندي الناس خصني نوض باش نعشي الناس اللي جابوا الهدية. المهم هادو سليبات ها انتم تشوفوا معايا طرطاقات جوج هما انا تبارك الله اختي كساو ليا وليدي انا كاسية وزاد كساو الله يخلف عليهم. هذه البنات ها هي فوطه حتى هي فوطه مع اللي خديتي كصغيره. المهم هادو تشوفوا معايا بعدا الخير ما يجي الخير ينفع واخا ال double داكشي كاع ما تخمم. ماطي ديال الصينية اختي داروا مساكن داكشي في الصواني وقادو. ها هي هذه ما غاديش الاخر. هذه cadeau ديال مرت خويا وخويا. مع خويا جابوا لي cadeau، انا في دار خويا. هو هذا cadeau البنات من ايطاليا، الله يحفظهم لي، يحفظ لي خويا ومرت خويا، خلينا ديما مجموعين. المهم هانتوما تشوفوا معايا هنا هذه راه وافيه شويه، يلبسها ان شاء الله في العيد ديال رمضان الا كتاب الله. هانتوما تشوفوا معايا الجاكيطه، واكيد هنايا ensemble هذا بالسريويل ديالو. يا اختي اميره تبرع الرويج كنطرد كاع خلاص، انت تنوض اختك جنات وتوريها. المهم سدوها البنات وجابوا لي هذه البنات اكيد، وعاد جابوا لي هاد ال pack البنات. هنا راه كاين بودر ديال ايطاليا تما واعر ريحته ما نقولش لكم. هنا صابونيه، هنايا هذه ما عرفتش شنو هي، تنسب ولا باقا ما حليتهاش، هانتوما تشوفوا معايا. وهذه البيت اختي جابتها لي حماتها، راه هي الزرقاء، حماتي الله يخليها ليا والله يبعد علينا شر الخلق والله يبعد علينا العين ويبعد علينا كاع الحساده ومقوسين برا ولباس مع شكيكو ما نقولش لك. الله يحفظنا اختي من العين. المهم انتم تشوفوا معايا كبرت بي حماتي وفرحات، ما نقولش لكم فرحت بهاد الزياده، عزيزه عليها جنات اش دايرة عليها، وفرحت ثاني بالسي امير سلطان وجابت لي اختي جوج لبسات، قالت عرمي يبدل وغنجيبهم لي وافي مع جوج بزاف ديال الكادوات باش يلاه يبقى يلبس فيهم. هي الزرقاء شوية، المهم راه سخونة هذيك كاشمير، ها هي هذيك. المهم انتم تشوفوا معايا، ها هي. الله يبعد عليك غير كما نقولوا شر بنادم والخبائث ديال بنادم، هذا هو اللي كاين اختي. الله يخلينا ديما مجموعين ويبعد علينا عين الحاسود. المهم اخوتي كما تشوفوا معايا هنايا مانطا اخرى جابتها لي شكون اختي عايشه الله يخليها لي مسكين، جابتها لي تلقى في ال clinique. وانا خواتاتي كنقول لهم نتوما خواتاتي وحماتي ما نطمعش فيكم، ما تجيبوا لي حتى حاجة وعلى برجليكم. الله يهديهم ساكن، ما حنا على امير سلطان رخيص علينا، حنا ضروري حقنا هذاك نجيبو لي تيخرج دخلي سوق راسك ماشي سوقك. هاي هذه بيسه اخرى جابوها الناس الساكنين، جابوا هذه جابها لي السي الرجال اللي خدامين مع الشيخ في الخدمة ديالو. كما تشوفوا معايا كرافاطه يا الرويجه ديال الدار تغيبس هاد البنات هما جابوا معايا بلا ما نحل اختي خليها مقاده. راجلي راه باقي ما جاي هذا البنات راكم عارفين انا كنت شريتو ليه ما استخدمتوش، استغربت نهار فاش مشيت عندي déjà sac اخر خايبة ليه هو عاد البنات هذا جاب هديه. ايوا اختي هادي cadeau الكبير ديال لاله غزو، الله يخليها ليا ويخلينا لبعضياتنا ويخلي الاخوة ديالنا دائمة ان شاء الله. والله كما خلاو مالي الله يبعد علينا غير العين ديال بنادم، خسرها العين ديال بنادم واعرة. ها انتم تشوفوا معايا ال cadeau كي خلاص هي غير دارت لها ولي وسطيتي كنقول انا cadeau ولدي ما قبلات ملي خرجت من ال clinique كنقول لها غزلان راه تيعرفيني انايا راه ما كنطمع حتى شي واحد، انا بالعكس كنتقلق الا زعما الانسان كيبغي يعطيني شي حاجة كنتقلق. قالت لي راه وليدي هذا، قالت لي انت ماشي شغلك. مسكينه خرجات وجابتها لي اختي من القصريه كما تشوفوا معايا واحد المحل ما نقولش لكم راه زوينة، غير بغيت نحليها لكم مع الشتاء انا واقفة باللعاب ديالها وبكلشي ليها صحيحه و qualité. الله يحفظها ليا والله يخليها زمانه والله يعطيها مناويه ان شاء الله بخاطرها ونعوضها لها بساعة الخير حتى هي ان شاء الله. الله يحفظها ليا ويحفظنا لبعضياتنا يا ربي. هذا cadeau ما تقولش كنت لابسي فيها صافي بغيتي غادي يولي يتمشى ان شاء الله. هذا مسكينه قالت انا غنشوف لي شي حاجة اللي غيستافد منها ان شاء الله ما يوليش فيه يتعقد، راه دغيا كيتعقد. وشاف لي مسكينه حتى هي مشايه الله يحفظها. كاين ما نقولش لكم نبرعوا ولدي وتهلاو فيه ان شاء الله. انا اي وحده تكون عندها شي حاجة غنتهلا فيكم كونوا هانين. واكيد عند الناس اللي مساكن جاو وزروني بالفلوس راكم عارفين ما نساوهمش. كلشي راهم في البال والله العظيم. الله يحفظهم ليا. وانسان ماشي عيب الطمع، انسان راه يعني مجرد يجي عندك لدارك ودق بابك وسول فيك ويجي عندك وبارك لك، راه هذاك بحد ذاته اكثر من كلشي. انسان ماشي زعما به الطمع ولا بالعكس، راكم عارفين انا الوحيدة اللي ما كنبغيش هكا الانسان يطمع فيه ولا هذا. بالعكس انا كنفرح اي انسان ملي كيجي عندك لدارك ويكبر بيك، وهذا هذاك بحد ذاته راه يعني زروره وكلشي. يلا حبوباتي غادي نقول لكم تهلاو فريسكم اختي. نوض اختي يلاه نستقبلت انا ضيافي راه عندي في داري هنايا، خصني يلا نوض نقابلهم ونبرك معاهم شوية، غيحطوا لهم الحلوة واتاي وعاد يتعشاو معنا بالكسكسو والمناضه. وان شاء الله راه غدا راكم عارفين غدا ان شاء الله العقيقة الكبيرة هي اللي غادي يكونوا فيها ان شاء الله اللعابات وديره الجمراقي راه ذابحين البهيم الدجاج يلاه جبناهم دابا الطيابه راه غادا تغسل فيه ان شاء الله. يلا حبوباتي حتى غدا ان شاء الله نتلاقى معاكم. عليكم.